جماعة لسه راجعة من الدرس، وكالعادة طبعا لما برجع من الدرس او برجع من المدرسة وكده. المهم ايه رأيكم في الاوتفيت بتاع النهاردة؟ مش عارفة هو باين لكم ولا لا، واكيد مش باين لكم. المهم المفروض ان انا هاكل دلوقتي وهرتاح شوية وهكمل تصوير الفلوج. عسلية دلوقتي عشان هاكلها والبان سمارة، واكل دي الاول ودي بقى اشيلها بعدين. فندم، اخر انذار بنبعته لحضرتك، عندك ايراد برسيم الصبح هتلاقيه محشوش. حتى كمان البرسيم. يا جماعه ده حضرتك يا فندم بعد البرسيم هترد الارض قطن على طول، هنجمعه برضه. والله هجرحها برضه. والله واحد يقدر يمد ايده على يد عشان تبقى عارف، ولا حد يقدر يجيب البهايم بتاعتي الا انا، لان البهايم بتسمع كلام انا. ماشي. يا جماعة اشترينا اهو الحاجات وهنكمل دلوقتي. هحكي لكم قصه يا جماعه، انا قصصي ما بتخلصش في المدرسه. هي حصلت لي في المدرسه شهر تقريبا، وكنت عايزه احكيها لكم بس نسيت الصراحه. المهم هي برضو عن صاحبتي روضة اللي انا حكيت عنها قبل كده. انا كنت تعبانه فيه، كنت رايحه المدرسه وكده. روضة صاحبتي هي قاعده في الديسك اللي جنبي كده بعديه وكده بشويه. لحظة كان المستر خلص شرح وكده في الحصة، فكنت هنزل استأذن يعني المستر يعني، وانزل اجيب حاجة سخنة لان كنت تعبانة ومكانش معايا برشام. تمام. فروضة كانت نازلة تشتري، فقالت لي طيب خلاص، فقالت لي انا هنزل اشتريلك وهاخد منك الفلوس بعدين. تمام. فنزلت اشتريت لي وكده، جابت لي شاي اخضر ورجعت ادتني الشاي ومرضتش تاخد مني فلوس، دفعت لي فلوس الشاي. شربت الشاي وانا اكيد شكرتها على الموقف ده، وقلت لها والله العظيم بجد عمري ما هنسالك الموقف ده. وفعلا انا عمري ما هنسالها الموقف ده لان انا كنت تعبانه. فتخيلوا نزلت اشتريت لي الشاي بنفسها رغم ان انا كنت انا اللي هنزل اشتري، ودفعت لي الفلوس ومرضتش تاخد مني الفلوس. فبجد شكرا ليها وانا شكرتها، والحمد لله على نعمة الصحبة اللي بتقف في ظهرك وبتقف جنبك في المواقف الصعبة. هي حطيت في الموقف الصعب ده وهي وقفت جنبي، فحبيبتي والله.